يا هيل برا السجن حاكينا من برا، يا هي جناحه كبر عاد القفص كبر، وخلينا نشوف الضوء حتى لو بقد الضوء البي تفحص الشذرة. الله. وضوقنا مرة الشمس مو حتى قاع البحر، من شقة موسى ومشى ضاق الشمس مرة. جميل. شاهية كل مرة أشعل العشرة البشر يشعل أبو العشرة. الله. شا عنكبوت شو وقت يتحذر من النخل، يومية سعفة تجي وتهجم تعب عمره. ولا. بغض النظر عن السبب، ابن آدم يكتل الحكي ما يقدر يعبره. اي والله.